خرجت لي اغرب فيديو وين قال لك تنجم تحول plat تاع كارانتيكا للشيبس كيما تاع برا، زعما بصح هيا نسيو نشوفوا لا تصلح. هذه هي التالية، كارانتيكا تولي شيبس. غادي يهبلونا هاد les recettes تاع انستغرام. والحاجة الشابة درنا غير اربع مكونات، الحمص والماء الزيت والملح، وتخلط كلش مليح وتجيب اي plat عندك ودير فيه دويرات غير بالمغرف كيما هاد، وتدخلها لل four يطيب على 180 degrés واحد 15 minutes حتى 20 minutes. وشوف les résultats اللي خرجناها، والله الا صدقت ال texture كيما تاع الشيبس 100% ونعطيها 10 sur 10. هذه ال texture مازال ال goût يا درا ال son تاع القرمشه، بصح ال goût لا يصلح. وهذه هي اللي كنت خايف منها. عجبتني بزاف ال texture، بصح في ال goût نعطيها 2/10. التقرميش كاين، ال texture تاع الشيبس كاينه، بصح ال goût insupportable. l'arrière-goût تاعها impossible تصورته. تجربه سيئه. وهكا نكون صوفيتكم خطره واحدة اخرى باش ما تضيعوش les ingrédients. نضيع غير انا بزاف عليا، ماشي اي recette تصلح وماشي اي recette تضيعوا عليها les ingrédients والتعب والوقت. هذا يروح برك مع الكسرة اليابسة في هذه البورصة، ياكلوه زواوش ولا ياكلوه ما على باليش انا الدجاج ولا. المهم ما نبدروش ونقيسوه، كاين اللي يحتاجها. ودير طله في ال profil، كاين des recettes اللي كانوا ترند وسيناهم و finalement ما صلحوش، باش تعرف شا تسيي وشا ما تسييش. وكاينين بزاف des recettes واحد اخرين اللي تلقاهم بنان وواعرين ولازم تسيو. وما بقالناش بزاف ونديرو 300 K، زعما تلحقنا هذا الفيديو.